فيديو اليوم يا جماعة راح اعلمكم شلون راح نفتح روبلوكس. طبعا حضرت بالعراق وش كم دولة همينة، راح اعلمكم. اول شي خليني اطلع لكم. okay، لازم تنزلون هالتطبيق اللي مفتاح VPN وهاي الكلمة. طبعا اذا اوعد لكم شرح عليه شلون تطلعوه. المهم لازم تدخلون هنا. طبعا انا فاتحتها guys. راح نروح هنا. طبعا هاي الكلمة شوي راح اتأخر. طبعا أنا ما شفت البداية لأن أختي سوت لي، بس أنا حعلمكم بعد ما اسوي كل شي. شايفين هاي؟ طبعا أنا هسه ما طلعت علامة المفتاح، فايش راح نكتب؟ راح لازم هيك تسوون. صحيح طلعت لكم علامة المفتاح، بس لازم تستنون لحد ما تطلع لكم كلمة أنت متصل. طبعا guys هي شوية يعني وتروح، يعني ساعة، نص ساعة هيجي ويروح. لازم إذا راح لازم تروحون ترجعون تسوون إدارة لو بتلعبون وهيك. هسه راح تروحون. طبعا أنا روبلوكس مفتوحة، فلازم انتم ترجعون تسوون حساب على روبلوكس. طبعا أنا مسوي حسابهم خلصة، و هسه اشوفكم شلون راح. هسه طبعا راح تطلع لكم هاي مال شلون تسوون لازم تسوون حساب وهاي الشغلات. عود اذا تبون هاي اول شي طلعت لكم عادي عادي دائما تطلع لي. okay guys، فتحت روبلوكس، فتحت عندي روبلوكس. قبل كانت ما تفتح، هسه فتحت. شوفوا فتحت، شوفوا فتحت. كانت ما تفتح، هسه سويته وبرا ما سويته. طبعا عود اعلمكم شلون تسوون حساب. شوفوا شلون فتحت، صار عندكم map البيوت 93، كل المابات رجعت لكم. وبس، ان شاء الله استمتعتوا بالفيديو. bye.